أنا اليوم والله ما أدري إيش فيني، يمكن أنا فيني حزن وأحاول أخفي، أبكي. حطوا لي موسيقى. المهم أنا وصلت Steak and Shake، الحين راح يبدأ تصويرنا. تبين انا اصورك؟ الحين راح ينصدم مني، احنا مخططين على هالشيء بس صاحب المطعم راح ينصدم مني. نشوف وين كابي؟ ايش ناويين عليه؟ اكس. وناسة عشان واقفين cute والله، استقبلوني بعد كبدي. الحين شو فهمهم بعد كبدي؟ انزين بس سؤال واحد، بس كلمة واحدة. تفضل. بس قول وانيت ولا سيارة صالون؟ وانيت. okay. اشمل. خلاص. شوفوا انا احب هالسوالف، سوالف وانيت والتواير مرفوعة وما شنو. انا راح ارفع شو اسمه تاير الرانجلر ترى. ايش رايكم اسوي تصوير بالوانيت؟ تهقون عادي ولا فشلة؟ واحب شي السيارة تسوي بوف بوف تطلع backfire، هذا يسمونه backfire ما شنو. بعد اذا السيارة تويل وايد احسن. شنو اليوم تصويرك وين؟ اوه. الودي. خايفة. شنو هذا؟ خلاص خليتي وانيت؟ فدو أنه؟ والله مينونة. تفضل. مش عاكسة. Chicken nuggets. البطة كل شيء تطلب تبي تحلي. أمين يقول أنت طبخ بالبيت؟ اليوم عاد سولفت عنها تدرين؟ والله العظيم شفت مرتي ما تسوي لي حتى بيض. العيون كله حقي بس. عافية. أنا عافية. الحين أنا بطبخ حق الناس، بنسوي وجبات. قسما بالله العظيم ان اليوم الصبح انا مسويت له بيض والله العظيم، وش اسمه هذا زعتر. والله العظيم اليوم سويت له بيض زين مع، وحطيت شي ماعون في زيت وزعتر يا زلمه. انا قلت لكم اي مطعم اروح له لازم ادش المطبخ واعفس الدنيا، قصدي اطبخ يعني. هاي كل شيء عندهم fresh، حتى البطاط اليوم يقطعونه ويسوونه مو مال امس. شلون fresh؟ ها بدي اكل بس استحيت. كل شيء هني fresh، ما في شيء مال امس اول امس، يوم بيومه يتقطع من هذا. شوفوا هذا مو همبرجر، هذا steak، وال steak فارمينه بطريقة الهمبرجر. ترى هذا ستيك فارمينه مسوين شكله نفس همبرجر. يا ربي يهبل شكله. هذا المطعم اسمه Steak and Shake. شوفوا هذا أطول hot dog بالعالم، طوله 12 إنش. يلا. واو. عافية أمين. أمين وعافية. يلا أحمد مصورنا، أحمد المويل. ايش رايكم بالشتي؟ العديلية ما ادري تتفقون يمكن بذوقي، صح؟ تعب. الأكل كله حلو. بس هذا الستيكه قاعد نصور. نار. شنو يعني جوعان انت؟ بنجرب نقنوقه. الف عافية. كل شوي اكل. خلي لي شوية، خلي لي شوية. انتفت الاكل نتف، خلي شوية. عافية. فدوانه فدوانه. جوعان؟ قلبك يهبل لذيذ. الف عافية. هذه همبرجر مع بيض وجبن. امين حلوة، بس انا حبيت هذيك. يعطيك العافية على هالمطعم الحلو. الف عافية. عليكم بالف عافية. الله يعافيك. ان شاء الله بعد مرة ثانية. سووا خصم حق المتابعين. حاضر، يستاهلون والله يستاهلون. اسمها Western Barbecue. Western Barbecue بكتبها والله على ضمانتي، تجنن لذيذة. الحين بكتب لكم الهمبرجر مع البيض والزراير. شنو هذا اللي مو طبيعي. ابوي ياكل. هني وعافية أحمد، مبروم برم اليوم. ها شوفوا الشنب. وهذا ال shake، milkshake، مو اسمه Steak and Shake، Steak and Shake. من ويانا خلود؟ ها حبي فدوى انا.